السلام عليكم البنات، هذه العجينة ديال المسمن. دابا غنديرو، ما درتش معكم حيت عجينه عاديه، غير واحد جوج زلايف ديال الدقيق وشوية ديال الملحه، شوية ديال هذا ديال السكر، وعجننا كلشي، واحد بيض ديال البيض، عجننا كلشي، تحصلنا على العجين عادية ديال المسمن. دابا نورقوها البنات باش نديرو فيها ان شاء الله السيكار. حنا دابا نديرو، عندنا الزبدة ديال التوريقه البنات، جوج زلايف ديال الدقيق وشوية ديال الملحه، شوية ديال هذا ديال السكر، وعجننا كلشي، واحد بيض ديال البيض، عجننا كلشي، تحصلنا على العجين عادية ديال المسمن. دابا نورقوها البنات باش نديرو فيها ان شاء الله السيكار. حنا دابا نديرو، عندنا الزبدة ديال التوريقه البنات. هذا البنات نسرحوا العجينة ديالنا كيما هكا، نسرحها مزيان ديال النشا. دابا نديروها هنا كيما هكا، نديروها في جميع الجهات كما هكا. هانتوما ونلويو العجينة ديالنا على شكل مسمنه. هانتوما وباقي ندهن هنا بشوية على هذا الشكل ونلويها هكا. لا الاخرى هي سرحتها على هذا الشكل، حتى هي ندهنوها بهذاك الخليط ديال كيما هكا، ونديرو عليها هذا كيما هكا. هانتوما ها انتوما هذه دابا نخليوها حتى ترتاح، وغادي نشكلوها على حساب، نقرصوها ونشكلوها على حساب les cigares اللي غنديرو. فريقه. المهم البنات دابا الاخرى راه هزيت العجينة الاخرى، المهم بسطتها، درت كيما درت الاولى نديرها الثانية، درت فيها هكا وندير دابا على شكل مسمنه. البنات هنا عندنا الحشوه، ما شاركتهاش معكم، كلشي كيعرف يدير الحشوه. عندنا الخضار، انا درت واحد جزرة، وعندنا جوج فلفلات، وحده حمراء وحده خضراء، وعندنا واحد قرعه خضراء وبصيله وصدر ديال الدجاج والشعيريه الصينية، ودرنا كلشي طاطاب وزدنا عليه شوية ديال الشعيريه الصينية وخليناها حتى بردات البنات. ودابا نزيدو عليها شوية ديال الفرماج ونعمرو بها les cigares ديالنا. البنات الحشوه ديالنا ملي زدنا عليها الفرماج ها هي. المهم دابا العجينة ديالنا قطعناها على هذا الشكل، نبداو البنات نديرو على شكل السيجار. دابا نلوي les cigares ديالنا وان شاء الله نتلاقاو من نستفوهم في الطاوه، وراه كلشي كيعرف على شكل كيفاش كيديروا السيجار. المهم حتى نديرو في الطاوه ونتلاقاو ان شاء الله. البنات هنا عندنا شوية ديال هذيك الزبدة المهم اللي شيطه لينا مع شوية ديال الزيت. دابا ندهنوا les cigares ديالنا على هذا الشكل كيما هكا. الزبدة وشوية ديال الزيت خلطتهم وانا ندهن بهم les cigares ديالنا على هذا الشكل، وندخلوهم للفران البنات يطيبوا. ندردد عليهم شوية ديال هذاك الباغو ولا جنجلان، المهم اللي كان. المهم هذاك وندخلهم الفران البنات، فران سخون، وملي يطيبوا ان شاء الله ونتلاقاو. البنات les cigares ديالنا ملي دهناهم بهذيك الخلطة ديال الزبدة وشوية ديال الفلفله حمراء تحميره، المهم ها هما دابا ندخلوهم للفران. هادو غندير ليهم جنجلان، مازال ما درت ليهم جنجلان. ودابا كان البنات ندخلوهم دابا للفران. البنات les cigares ديالنا ملي طابو ها هما كيفاش كيجوا. نتمنى تجربوهم وتردوا عليا. ها هما مقرمشين البنات، هانتوما التقريم شوفوا. نتمنى يعجبوكم وتجربوهم البنات. وشكرا لكم على التشجيعات ديالكم وعلى التعليق ديالكم الزوينة بحالكم البنات. شكرا بزاف، والله يسر لكل وحده، والله يسهل على اي وحده ويعطي لكل وحده ما تمنات يا ربي. حتى الفيديو القادم ان شاء الله، وتبارك الله عليكم البنات.